السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة عالم خديجة. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم وصفة سحرية خاصة لعلاج مرض الزكام او السعال. هاد الوصفة انا شخصيا ما كتخطانيش، دائما كاينه عندي في الدار، والله يبعد علينا وعليكم الامراض، واللي مريض الله يشافيه. بالنسبة لهاد السيرو كنحتاجو الى معلقه ديال الخزامه، معلقه ديال الفليو، معلقه ديال الزعتر، 5 الحبات ديال الثومه، 5 الحبات ديال الشريحه، 4 العويدات ديال القرفه، و4 العويدات ديال القرنفل. الزيت، نص لتر ديال الزيت. معلومه، هاد الشريحه اللي شفتوها كتبري انا ديما ما كتخطانيش في الدار، هي والتمر، لان الشريحه راه عندها افاده كبيره. المهم هاد الشريحه انايا كنبخرها وكنعسلها. نتوما كما بغيتو ديروا لها، بغيتو تبخروها وتكون عندكم دائما في الدار، ما بغيتوش غتاخذوها وديروها في الزيت. كما كتشوفوا وضعت الزيت في اناء، ودرت الشريحه والثومه، ودرت معلقه ديال الخزامه، معلقه ديال الفليو، معلقه ديال الزعتر، حبيبات ديال القرفه، وحبيبات ديال القرنفل. كنخليهم مده اسبوع، ومن بعد كنصفيهم وكنديرهم في قرعه، وكنعودوا نديروهم معلقه في الليل كل مساء، بالنسبه من السن ديال العام واكثر، وطبعا حتى الناس الكبار. هاد الوصفه كنت خديتها من عند واحد البيدياتر واستفدت منها، وقلت علاش لا نتوما تستافدوا معايا كما استفدت. كنتمنى هاد الفيديو يعجبكم، وديروا لي لايك وبارطاجيو مع اصحابكم وحبابكم، واللي اول مره كيشاهد هاد الفيديو ما ينساش يضغط على زر الاشتراك وزر الجرس باش يوصلوا كل جديد. سلامه وتهلاو في راسكم.